السلام عليكم. كنتمنى ان شاء الله نشارك معكم هذه الوصفه اللي هي صحيه للوليدات الصغار. غتاخذوا الشريحه والثومه والزيت العود كيف ما شفتوا معايا، وغادي تحتاجوا واحد المقله وغادي تخلطوا فيها الشريحه ديالنا والثومه والزيت العود مزيان. تبقاو تقليو فيهم حتى هذيك الشريحه تطلق البنه ديالها، يعني الحلاوه ديالها. صافي من بعد ما تقليوهم مزيان غديروهم بواحد الطاوه هكا ديال الزاج، وغتبقاو توكلوها لوليداتكم ولا تشربوهم غير داك الزيت اللي ديجا طالقه فيه الثومه والشريحه، راهم صحيه وكيحيدوا السعال من الصدر ديالكم ومزيانه البرد بزاف. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتبارطاجيو